Hey, donc je suis là aujourd'hui pour vous expliquer comment aller étudier en France. غادي نشرح لكم la nouvelle procédure Campus France. كلشي تبدل. Il y a une nouvelle réforme qui a été annoncée, il me semble, en 2019. Donc elle est française, c'était en 2017 et من تما لهنايا c'est vraiment un très grand changement. كلشي تبدل. Après كاين الحوايج اللي ما تبدلوش mais بزاف ديال الحوايج تبدلوا. Donc si tu es intéressé, reste avec moi. Je vais renseigner sur la nouvelle réforme Campus France, j'ai tout écrit sur mon agenda et je vais tout vous expliquer de A à Z. Il faut choisir son projet d'études. Donc ما تختارش غير une formation de Campus France et tu vas dire allez je vais choisir celle-là. Après si ça me plaît pas, ben, je peux changer en France. Non, ça n'existe pas. Si, en certaines conditions, comme elle est d'abord. Donc il a في Campus France n'importe quelle formation تقول انا غادي نمشي فرنسا صافي غنقرا اللي كان وداكشي سي فريمون غادي دير خطا كبير. علاش؟ حيت الا اختاريتي n'importe quelle formation مشيتي تما وحلتي ما عجباتكش ولا ما قدرتيش تأقلم في ديك لا فورماسيون ولا جاتك صعيبه ولا شي حاجه كاين دي كونديسيون دو ريورينتاسيون تقدر تبدل. هذا عندك فيه الحق ولكن ماشي ديما. كاين دي كونديسيون اخرين اللي ما تقدرش تبدل. دونك s'il te plaît renseigne-toi sur ton projet d'études. Renseigne-toi sur les métiers, les secteurs d'embauche là-bas en France. Le projet professionnel اللي بغيتي دير. Vraiment قلب مزيان قبل ما تختار la formation اللي غادي دير في Campus France. Comme ça, tu es tranquille par rapport à l'entretien aussi. Donc, أول حاجة غديرها هي تفكر في le projet d'études اللي غادي دير. عاد tu choisis l'établissement اللي بغيتي تحل. Campus France 2019 غادي تحل le 1er novembre. Donc à partir du 1er novembre تقدر تحل seul. Au début tu t'inscris normal, nom, prénom, فقط زاديتي فين etc. اللي كيهمنا حنا هي le choix des établissements. كيفاش غادي تختار لي زيتابليسمون ديالك؟ هادشي غادي يبقى لك سي بيرسونيل شخصي. انت بغيتي دير لانجينيوري، بغيتي دير دي يو تي، بغيتي دير تكنيسيان سوبيريور. نو، تكنيسيان سوبيريور سي با كونيكتي ا كامبوس فرانس. كتسرد لي زيتابليسمون نيشان. هادشي غنهضروا عليه من بعد. المهم سوبوزون كو بغيتي تدفع ال 1 شي ال 1 في لافاك tu vas te baser sur les prérequis des établissements. C'est-à-dire كاين تما دي فورماسيون بحال دابا tu vas taper un an sur de la formation que tu veux et tu vas te passer sur les prérequis. C'est-à-dire شحال كيطلبوا من le niveau حيت ça dépend des établissements. كاين اللي كيطلب B1 كاين اللي كيطلب B2 كاين اللي كيطلب اكثر. Parlons des tarifs maintenant اللي داروا ارتفاع خيالي مساكن les étudiants marocains حاكرين علينا. Donc غنشوف هنايا باش نقول لكم هاد الاثمنه. Pour les L1, L2 et L3 vous allez être amené à payer 2770 euros. خصكم تخلصوا 2770 اورو اللي هي 2,000,000 درهم و700 درهم. هادي بوغ غتخلصها في الاول ديال العام باش تدخل لافاك ديالك وخصك تخلصها كل عام. هادي pour la première année, deuxième année et troisième année de pour la licence. Voilà, في لافاك ديالك كل عام خصك تخلص هاد لو تاريف. mais ça dépend des facs. انا تنرجع لكم ديك النقطه ديال شوفوا واش ليتابليسمون اللي تقيدتوا فيها كتطبق هاد لا لوا اللي خرجت هاد العام. باغ اكزومبل لا فاك ديالي انا ما طبقاتش هاد لا لوا. باقي كنخلصوا 170 اورو يعني 1700 درهم وماشي 2,000,000 درهم كي ان تروك دو فو. pour la licence et le master حتى هما طلعوا بزاف. الماستر الليسانس كان كيخلص 243 اورو. كان كيخلص 2400 درهم. الماستر كان كيخلص 3800 درهم 380 اورو. دابا بهاد لا لوا جديده ولاو بجوج الليسانس والماستر كيخلصوا 3770 اورو يعني 3,000,000 درهم. supposons que لقيتو ليتابليسمون اللي بغيتو عرفتو شحال غادي تخلصوا عرفتو لو تي سي اف شحال مطلب يكون عندكم اكسيتيرا. خصكم soyez vigilant par rapport à l'ordre de préférence. انت بغيتي تجي لباريس خصك ديرها هي الاولى. بغيتي مونبولييه هي الثانيه الثالثه الرابعه اكسيتيرا. pour les vœux عندكم في Campus France 7 vœux يعني غتختاروا 7 ديال لي زيتابليسمون على حساب البريفيرونس على l'ordre de préférence اللي بغيتو. L1 et PACES genre médecine ou pour les L1 اللي غادي تجيو من بعد الباك عندكم maximum 3 vœux صافي.
يعني غادي تختاروا البريوريتي ديال ليتابيسمون ديالكم وغتختاروا غير 3 ديال لي زيتابيسمون غير 3 ديال لي فاك صافي. اصلا ما تقدروش تزيدوا كثر حيت الا شفتوا في كامبوس فرانس غادي تلقاو بانهم مانعين عليكم ملي غادي يلقاوكم دافعين ال 1 غادي يملاو عليكم. والميديسين باسيس PACES. Pour l'école d'architecture ou l'ENSA ou Polytechnique, voilà. هاد architecture, l'ENSA ou l'école de Polytechnique عندكم deux vœux. يعني خصكم تردوا مزيان وتختاروا الفورماسيون المدينة اللي بغيتو وترتبوها جوج مرات. عندكم غير 2 établissements اللي غتختاروا. DUT 7 ديال لي فو، L2 L3 ou licence professionnelle ou le master عندكم تنتوما 7 ديال لي فو. دونك غيبقى ليكسيبسيون بور لي L1 médecine école d'architecture ENSA ou polytechnique هما اللي عندهم داكشي مزير شويه. نسيت ما هضرتش لكم على لي دوكيومون اللي خصكم تحطوا. دونك بور الناس اللي كيديروا الباك دابا نو ستريسي با ils demandent pas le bac هما غادي تحطوا لي ريليفي دو نوت ديالكم دو ترون كومون ديال 6e وديال ريجيونال. دونك هاد 3 غادي تحطوهم بلس لو تي سي اف. غنهضروا على التي سي اف دابا. لو تيست فرونسي كلكم خصكم دوزوه. دونك ميم لي دوزو الباك ميم لي غادي يدوزو الباك اوبسيون انترناسيونال ils ne sont pas dispensés حتى هما خصهم يدوزو التي سي اف بحال كاع المغاربه. كاين بزاف اللي كيتخلع مع تي سي اف كيقول نقدر نجيب خايب نقدر نجيب خايب نقدر ما ندويش مزيان. Ne stressez pas, c'est vraiment à la portée de tout le monde. Et ne croyez pas aux personnes اللي كيقولوا فرنسا ما كتاخذ غير B2 الفوق. Je connais des personnes اللي جاو بالنيفو تري بون جاو ب A2 وكاينين دابا كيقراو في فرنسا. دونك ما تخلعوش من هاد القضيه. ولكن الا قدرتوا عارفين راسكم ما تقدروش تجيبوا B2 فريمون بريباريو ليه. راه il est pas très compliqué. كاينين بزاف ديال لي فيديو في يوتيوب اللي qui aident les étudiants à préparer le TCF. دونك خدموه راه il est pas compliqué. النيفو ديال كاين من اسهل حاجات حتى اخر حاجه. كاين نيفو A B C R كيبداو لكم remplissez les phrases كملوا les phrases 1 1 D 2 c'est très facile. كاين niveau conjugaison grammaire ça reste facile. et niveau C هادو كيطلب شويه ديال plus de connaissances في la langue française. mais franchement c'est faisable. ما تخلعوش. كاين des expressions écrites. l'expression écrite باقا عاقله حطوا لينا جوج. حطوا لينا 2 expressions écrites. واحد على لو سوجي ان سوجي كعطيوك وكيعطيوك ان نومبر دو لين فو با ديباسي ديك لي نومبر دي لين وكتكتب على ديك l'expression écrite. و l'expression السوجي الثاني سيتي une image كان على l'armée un truc comme ça ديال المهم بقيت عاقله مزيان. il faut décrire هاد l'image وحتى هو في ان نومبر دو لين محدود. دونك خصك توصف هاد ليماج مزيان وكيشوفوك ان فيت كيشوفوك غير واش قادر تكتب واش قادر تفهم الفرنسي باش تتبع الدراسه ديالك مزيان. دونك لو TCF B2 il est recommandé كما قلت لكم. il y a le test français هما اللي كيبغيو الفرنسي. il y a le test il y a le diplôme. le diplôme هو دالف. هاد لو TCF ديال من غير داب نساوي حيت ما كيقبلوش بزاف في لي زيكول. هما كيبغيو تي سي اف داب هما اللي غادي دوزوه. هاد تي سي اف هذا تقدروا دوزوه قبل ما تقيدوا في الكامبوس فرانس ولا من بعد. انا بيرسونيلمون تقيدت من بعد. يعني راه كيعطيو رونديفو واقيلا كل سامدي ولا المهم على حساب كيعطيوكم في واحد ليكول كتمشيو دوزو لو تيست ديالكم وكلشي غيدوز ان شاء الله مزيان. pour les gens اللي غيدفعوا الماستر ou licence enfin pas licence الماستر ou doctorat تنتوما خصكم تسكانيو لي دوكيومون ديالكم وديال الكورسوس يونيفرسيتير كله. جونغ شحال جبتو بروميير اني دوزيام اني تروازيام اني ليسونس اوسي باش تدفعوا الماستر. الناس اللي كتدفعوا الدكتوراه راه خصكم تسكانيو كلشي. عندت لكم واحد لابليكاسيون الا انا عارفه بان كاين بزاف ديال الوراق شحال قدكم ما تسكانيو اكسيتيرا. كاين بور لي ايفون سامسونج ما عرفتش تنقلب لكم الا لقيت نديرو لكم في لا بار دانفو. pour les iPhones كاين هاد اي سكانر. hop voilà donc اي سكانر هاد لابليكاسيون غادي تصوروها et vous scannez vos photos وتصيفطوهم في الميل ديالكم. جونغ غادي تاخذوا تصويره غادي تصوروها وغترجعوها PDF. هاد لابليكاسيون كترجع لكم تصويره PDF
باش ديروها في الدوسي ديالكم ديال كامبوس فرانس وهكا تبقاوش تسكانيو chaque fois les documents ديالكم بخير هاد l'application ديال. Pour les étudiants qui veulent postuler aux classes prépa, CPGE et L1 technicien, enfin brevet du technicien supérieur, vous devez contacter l'établissement personnellement. Donc تصردوا لهم الدوسي ديالكم و CPGE راه كاين بلاتفورم ديالو بوحديتها يعني ils sont pas connectés في كامبوس فرانس ما كدوزوش من كامبوس فرانس. Après avoir choisi les établissements ديالكم كلشي مزيان اختاريتو لي فاك etc. خصكم ديروا soumission du dossier ديالكم. Avant كاين تما في تحت لو شوا ديالكم كاين une case pour montrer ta motivation envers cette formation. Donc soit غادي ديرها الا عرفتي راه غادي ديرها الا ما عرفتيش كاين بزاف ديال لي زيكزامبل sur جوجل باش تبين ديك لا موتيفاسيون علاش اختاريتي هاد ليكول. دونك تحاول دير ان تيكست بانك موتيفي باش تقرا في هاد لا فاك علاش اختاريتي هاد البروجي ديتود. Vous m'avez compris خصكم تبينوا la motivation ديالكم pour la fac pour ton projet d'études يبان داكشي كلير حداكم. انا عارفه شنو غادي ندير عارفه الفورماسيون اللي غندير عارفه لو ميتي اللي غندير و لو بروجي بروفيسيونيل كيبغيو داكشي يمشي بعيد وهادشي غينفعكم في لونتروتيان غيسولكم على هادشي بزاف يعني خصكم داكشي يكون عندكم كلير واضح. غادي ديروا لا سوميسيون دو دوسيي دونك لي فاك ديالكم اختاريتوهم دابا خصكم تحطوهم باش pour être traité par Campus France. كاين واحد لو ديلي دو سوميسيون دونك لي L1 دونك الناس اللي غيدفعوا لا فاك pour la première année PACES médecine و architecture عندكم du 1er novembre يعني نهار غيتحل حتى le 1er janvier. دونك عندكم شهرين le 1er janvier خص الدوسي ديالكم يكون تحط في Campus France pour être vérifié باش يقراو داكشي اللي بغيتو باش تاخدو entretien من بعد. Pour les L2, deuxième année, troisième année, licence professionnelle, master ou l'école de polytechnique عندكم du 1er novembre حتى le 10 février. Donc وصلنا دابا المرحله ديال من بعد لا سوميسيون دو دوسيي يعني اختاريتي لي فاك ديالك اكسبتيتي لي شوا ديالك كاملين و et vous avez soumis le dossier. Voilà donc ومني غادي تقبلوا بان هاد لي فاك ديالكم صافي مني غادي ديروا اكسبتي لهاد لي فاك ديالكم كلكم vous ne pouvez plus le modifier. Le dossier ديالكم صافي تسد ما غاديش تقدروا عطيتو للكامبوس فرانس باش يشوف لي فورماسيون ديالكم و يفيريفيوهم دونك صافي تسدات لا موديفيكاسيون من عندكم. vous pouvez plus le modifier. هادشي علاش فكروا مزيان في لي فورماسيون في الموتيفاسيون ديالكم في كلشي. Le paiement, comment vous devez payer هذيك la somme باش يوصلوا باش الدوسي ديالكم يوصل les établissements فرنسا. Vous allez payer 1900 درهم 1910 dirhams. شحال هادي c'était moins cher دابا 1900 درهم. Pour le crédit agricole غتمشي للبنكه غادي تاخذ معاك لا كارت ناسيونال ديالك غتاخذ النيميرو ديال ليدونتيفيسيون ديال كامبوس فرانس الدوسي ديالك راه الفوق ا droite جو بونس كاين نيميرو واحد النيميرو غادي تقيدو غادي دي معاك لا كارت ناسيونال اي 1900 درهم اون اسبيس ماشي شيك ماشي كارت بانكير غاديها اون اسبيس اي غتخلصها غيعطيك واحد نورمالمون يعطيك واحد جوج وراق واحد ليك واحد غتبقى عند لا بنك et ديك الورقه ديالك هي اللي غدير لونتروتيان باش يعرفوك راك خلصتي. Voilà, après le paiement du dossier خصكم تاخدو entretien في كامبوس فرانس باش يهضروا معاكم يشوفوا لو بروجي ديتود اللي بغيتو علاش اختاريتو هاد لا فاك علاش اختاريتو هاد لا فورماسيون اكسيتيرا. ما تخافوش لونتروتيان اي تري سامبل لي جون كاين الناس اللي شويه قاصحين ولكن فريمون اي سون كول. نتوما خصكم تكونوا فريمون كول قولوا الحقيقه علاش اختاريتوا هاد لا فورماسيون كطرحوا هاد الاسئله يعني ساهلين. بعض المرات كطرحوا ديك الاسئله علاش بغيت تمشي فرنسا pourquoi vous allez زعما est-ce que vous allez rester en France pourquoi ويسولكم بزاف على لا موتيفاسيون ديالكم لهاد لو بروجي ديتود اللي اختاريتو علاش اختاريتو هاد الفورماسيون شنو بغيتي دير من بعد كما قلت لكم قبيله لو بروجي بروفيسيونيل اللي بغيتي ديرو لو ميتيي. Après voilà c'est ce qui se passe sur l'entretien généralement هما qui note ce que tu dis voilà نتا كتقول لهم لي موتيفاسيون ديالكم انا غتخصكم فريمون تعرفوا شنو تقولوا مزيان et tout va bien se passer. Après l'entretien, كاينين les réponses des établissements donc ça sera à peu près avril ou la mai. ما تخلعوش الا كان من بعد يعني كاين des établissements اللي كيتعطلوا. Voilà après la réponse des établissements normalement غيقولوا لك حنا اختاريناك نتايا tu vas faire accepter
على حساب لو شوا ديال البريفيرونس ديالك. الا قبلاتك الاولى تبارك الله مزيانه، قبلاتك الثانيه با تي اوبليجي تشوازير لا دوزيام اكسيتيرا. غتقبل لا فورماسيون اللي اختارتك، ليتابليسمون ولا سميت لا فاك والمدينه اللي اختارتك. غتصيفط لك هي نورمالمون واحد لا بري انسكريبسيون، زعما حنايا قبلنا لا عندك البري انسكريبسيون ديال لا فاك ديالك. هاي واحد لا فاك قبلاتك جو سوي اكسبتي دون ان ايتابليسمون اللي بغيت ولا فوالا. شنو غادي دير؟ normalement le Campus France غادي يصيفطك ميساج كوم كوا لو دوسي ديالك il était traité et là خصك تطلب رونديفو من عند تيليس كونتاكت. دونك ما كاينش، ما بقاش الكونسولا ديال لا فرانس، نتايا بينك وما بين تيليس كونتاكت. تيليس كونتاكت هما اللي كياخذوا لو دوسي ديالك ويعطيوه الكونسولا ديال لا فرانس. Donc voilà, vous devez prendre rendez-vous chez pour Télés Contact ou ماشي انت اللي كتختار، حيت في l'entretien ديال Campus France c'est toi qui choisis ton rendez-vous، كيقولوا لك اختار الرونديفو ديالك باش تجي دير l'entretien في Campus France alors que الفيزا لا. et في هاد الاعوام الاخرى ديال سيتي لاني ديرنيير وهاد العام لي زيتيديون لقاو مشاكل كبار في لا بريز دو رونديفو، كياخذوا معطل، كاين اللي كياخذوا حتى الاوت، الاخر ديال اوت ولا في الاخر ديال اوت يلاه كيمشي ياخذ رونديفو فوقاش غادي يعرف راه الفيزا تقبلات ليه، فوقاش غادي يمشي ياخذ البيي دافيون ديالو، كيلقى بان لا فاك بدات. المهم هادشي ماشي مشكل مي كيكون عائق، حيتاش ملي كتمشي فرنسا نورمالمون خصك يلاه كتبغي تمشي في الديبي اوت بور يلا تقلب على الواي ديالك، يلا تعرف لا فاك فين جات، يلا تاقلم شويه ماشي تدخل على لا فاك وتلقاهم ديجا بادين. دونك سويي فيجيلون بارابور ا سا. كونوا بكري شويه باش تاخذوا الرونديفو، نو ليسي با تريني هادشي. منين يصيفط لكم كامبوس فرانس بان لا فاك بان التريتمون ديالكم تقبل، الدوسي ديالكم باردون تقبل، خصكم تمشيو دغيا ديو مع تيليس كونتاكت تقولوا ليهم كو فوالا جو بروندر ان رونديفو بور ان فيزا étudiant، هما غادي يعطيوكم الرونديفو. فوالا دونك بور الفيزا كترتبوا لي دوكيومون ديالكم كيما طلبوهم هما. فريمون حاولوا ديروا لو دوسي ديالكم بلي دوكيومون بالترتيب كيما طالبين هما. بحال دابا الاول غادي يطلبوا لكم بيس ديدونتيتي، فوتوكوبي ديال الباسبور ديالكم، حطوه هو الاول، وكاتبين في لي دوكيومون الثاني هو باغ اكزومبل عقد زياد، كتبوا حطوه هو الثانيه اكسيتيرا. حطوا داكشي بالترتيب، حيت في تيليس كونتاكت منين كتعطيهم الدوسي ديالكم كيبقاو يشوفوا كيقولوا لي دوكيومون ما ناقصينش، كلشي مرتب مقاد. دونك هما كيكون عندهم واحد لا فيزيون كلير على الدوسي ديالكم. pour les documents ديال الفيزا انا غادي نحط لكم لتحت لو سيت شنو خصكم تجمعوا pour avoir الفيزا، لي دوكيومون ديالكم كاملين. pour les étudiants راه ضروري، انا نقول لكم دابا ضروري تبلوكيو الفلوس في لا بنك. فريمون تي بارون ولا ماماك باباك، المهم الكارون ولا شي واحد الكارون ديالك يبلوكي ليك او ما جو بونس 8 ديال المليون ولا اكثر. دونك خصها تكون عندك في البنكه هادي، تكون مكتوبه بسميتك كوم سا يعرفوا بان هاد ليتيديون il va pas chômer là-bas, il va pas aller travailler là-bas pour هما كيبغيو لي زيتيديون يمشيو عندهم فرنسا يدخلوا لهم الفلوس، ماشي تمشي وتقلب على خدمه وعاد باش تخلص لي زيتود ديالك. لا خصك تبين لي بان عندي لي مويان باش نقرا، باش نكري، باش ناكل، باش نلبس اكسيتيرا. دونك الدوكيومون ديال الفيزا خصو يكون مقاد مزيان، يكون كلشي مزيان. غادي تقلب على اللوجمون ديالك، خص بيان سور تقول راني خصني نمشي، يا اما غنمشي عند صاحب بابا ولا عند مون كوزان ولا عند ما طون. دونك l'attestation d'hébergement comme ça ils vont t'héberger، عارفينك غادي تمشي عند خالتك لواحد المده وعاد غادي تكري. سينون الا ما كان عندك حتى واحد في فرنسا خصك تاخذ ان اير بي ان بي ولا ان اوتيل، ريزيرفاسيون دوتيل، خصك توريهم بانك شي ريزيرفي ان اوتيل غنبقى فيه واحد 2 سيمانات على ما نلقى الواي ديالك. داكشي سي نوت سوجي. من بعد ما غتمشي فرنسا شنو غادي يوقع؟ سي فريمون ما غاديش نخلعكم، مي سي ان بو كومبليكي لا بروميير فوا اللي غادي تجيو، سورتو كو ما عندكمش لوايي. دونك الا بغيتو الا عجباتكم هاد لا فيديو قولوا لي في لي كومونتير سي فو فولي اون نوت فيديو اللي غنهضر ليها على نهضر لكم عليها على
que faire en arrivant en France. Donc par rapport au loyer, كيفاش دير pour être remboursé في ديك في الloyer ديالك حيت كتخلص راه نورمالمون la CAF il te rembourse. كيفاش غادي دير الفيزا ديالك tu dois la valider. كيفاش غادي دير après خصك دير la carte séjour. نقول لكم كيفاش غادي ديروا بالضبط tout sur tout ce que tu dois savoir en arrivant en France. Donc il a brito قولوا لي في les commentaires نديرها لكم في اقرب وقت. J'espère que la vidéo vous a plu. Voilà donc نتمنى تكون هاد la vidéo نفعتكم شويه par rapport à la procédure Campus France 2019. حتى حاجه ما كتخلع, tout va bien se passer. Il a brito la vidéo ديال que faire une fois arrivé en France, les procédures pour le loyer, pour le visa, carte séjour, etc. Et je le ferai avec grand plaisir. Et on se retrouve dans la prochaine vidéo. Mouah. Just for the drama.